سي القباج طليق سكينة بن جلون، الله يرحم لك الوالدين، حنا كاملين متفقين، انت ماشي ظالم، حنا متفقين ان سكينة خرجت بزاف الخرجات ما خاصهاش تخرجهم، قالت بزاف الهضرة ما خاصهاش تقولها، غلطت في بزاف ديال الحوايج، ماشي غير هضره فيك انت، حنا كاملين جمعتنا، حنا كاملين ما خلات ما قالت، حنا هادشي كاملين متفقين عليه. ولينا خاصنا نتفقوا على واحد الحاجة اخرى، ان ديك السيدة ضربات معاك واحد 20 عام، شتي منا شي حوايج زوينين وشتي منا شي حوايج خايبين، ولدت لك واحد ربعه ديال الوليدات، ربعه الحملات، ربعه النفسات، ربعه التشريقات. OK، راه ديك السيدة من بعد ديك التطليقه مطلقه من راجل ما كانش باغا تطلق منه، راه bien sûr باقا كتبغيك، ما تكذبش على راسك، bien sûr ديك السيدة باقا كتبغيك، bien sûr مازال متعلقه بك، bien sûr مصدومة من الطلاق، bien sûr مصدومة من ربعه ديال الوليدات ما بقاوش كيحملوها، ما بقاوش باغيين يدويو معاها، bien sûr مصدومة كانت عايشه في واحد المستوى مادي، تلقات راسها ولات طالعه كتسعى في التيك توك. c'est normal، ما انسان كيكون عايش في واحد الصدمه، يعني انسان. واش نتوما دخلت عليكم بالله كتشوفوا ديك السيدة انسانه طبيعيه؟ واش كتشوفوا الخرجات ديالها ديال انسانه طبيعيه؟ انسانه كانت عايشه في واحد المستوى، كتلقى راسها طالعه في live مع اللي يسوى اللي ما يسواش حتى 6 ديال الصباح. ولكن الله يرحم ليك الوالدين في هذا النهار، راه هذيك السيدة لا تشدت في عكاشه راه غتسطى، راه غتضرب سيمانه غادي يهرب ليها الفريخ. والوليدات ديالك انت متحكم فيهم دابا حيت باقيين صغار، واحد النهار غادي يكبروا وغيعرفوا امهم دارت في راسها شي حاجة حيت باهم دخلها العكاشه، تلقاي راسها دارت راسها بشي قنبه ولا دارت شي مصيبة في راسها ولا تسطات، غادا ساكنة في شي سبيطار ديال الحماق كاسين تيعطيوها الدوايات. واش دوك الولاد غيسامحوك؟ واش انت غتربح بولادك؟ غتربح ولادك بربعه الا انت دخلتي امهم الحبس وتسطات؟ دابا هذيك غادي تضرب في الحبس شي شهر، ما انت عارفها ما غتقدرش، عارفها ما غتقدر. حنا اللي ما عايشينش معاها وعارفين ما غاديش تقدر تحمل. غتدخل تلاقى في شكون؟ مع عكاشه، مع وحده فصلت راجلها، وحده لاحت راجلها من ال cinquième، وحده دارت لهذا، وحده دارت لهذا. شوف، حنا مسامحين لسكينه، حنا كمغاربه مسامحين لديك السيده، وما كاينش شي مرا، ما كاينش شي مرا vraiment عندها الغريزة وبنت الناس غتبغي الاذى لديك السيده، وما كاينش شي مرا غتبغي تحط راسها في بلاصتها. انا وما نقدرش انا نضرب 20 عام ونخرج بلا ريال بلا جوج مع راجل، اربعة الوليدات ما باغينش يدوا معايا، راه صعيبه. انا شخصيا ما خلات فيا سكينة وما قالت، والله الا مسامحة ليها، مسامحة ليها. وكنتمنى من كاع الناس يضموا الصوت ديالهم الصوت ديالي ويدخلوا الناس اللي قرابين ليهم. الله يرحم لكم الوالدين، هاد السيدة تخرج تنازل ليها على الشكايات ديال التشهير، الله يرحم لك الوالدين، ودير معك هاد السيدة شي contrat. الا بغات تبقى في السوشيال ميديا ما عمرها تجبد سميتك، الا كان عندكم شي مشاكل تحلوهم في القضاء، هاد السيدة ما تجبدك انت، ما تجبد الوليدات. و نتمنى يكون واحد الرد جميل، حيت انا مامنه انك ولد الناس وما غاديش تبغي تادي ديك السيدة انك تدخلها للحبس. نتمنى تكون قرصة ودن، انها تكون شدت واحد 24 ساعة ولا 48 ساعة باش تحس ان راه السوشيال ميديا شحال من حاجة كتقرا ما فيهاش الضحك. والله يرحم لك الوالدين، الله يرحم لك الوالدين لما طلع ولد الناس.